السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم الإدريسي عبد العالي فور جيستيون أكاديمي. إن شاء الله نتمنى أنكم تستافدوا من هذا الفيديو هذا، ولا استفدتوا منه إن شاء الله حاولوا تبارطاجيو باش الأصدقاء ديالكم حتى هما يستافدوا. خليكم مع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. الان غادي ندوزو لي لوا اوزيال. الوغ لي لوا اوزيال قبل ما ندوز لهم فوالا هادي جوست اون سانتيز نشوفوا الكور ومن بعد غادي نرجعوا لهاد السانتيز اللي غتريزومي لنا الدرس كامل. الوغ لي لوا اوزيال هما واحد المجموعه ديال لي زيفينمون اللي كنديرو اللي عندهم واحد بزاف ديال الطرق باش نحسبوا لي بروبابيليتي ديالهم على حسب لي كاركتيرستيك ديال كل ايفينمون. يقدر يكون افيك ريميز سون ريميز ايتترا. الوغ غادي نبداو من لا لوا دو بيرنوي. لوا دو بيرنوي هو لا باز ديال اساس كاع لي لوا. لوا دو بيرنوي هي ملي كنرميو مثلا واحد النرد كيعطينا واحد الريزولطا، دونك كنحاولوا نشوفوا ديك الريزولطا الا كانت في هاد الكونديسيون كي غتكون، الا كانت في هاد الكونديسيون كي غتكون ايتترا. دونك لا لوا دو بيرنوي هو الاساس ديال كاع لي لوا. كيف كنعرفوا كاينين عندنا لي لوا، كاين لوا دو بيرنوي كيتفرعوا منه لا لوا هيبر جيوميتريك الا كان تيراج سون ريميز، بيان سور لا لوا بينوميال الا كان تيراج افيك ريميز، la loi de Poisson et la loi normale en fin de compte est approximative à la loi de qui 2. Alors, dans une urne contenant des boules blanches en proportion P et des boules rouges en proportion Q, que l'on, il y a 1 moins P. On tire une boule, soit la variable aléatoire X, ou le nombre des boules blanches obtenues, X prend deux valeurs, soit 0, soit 1. Donc la variable aléatoire, هي 0 soit 1. soit نلقاو لي بول بلونش اللي هي البروبورسيون ديالنا هي اللي كنقلبوا عليها، هي الفاريابل الياتوار اللي كنقلبوا عليها هما لي بول بلونش. دونك soit x الفاريابل الياتوار ديال لي بول بلونش اوبتوني، دونك soit 0 soit 1. دونك هذا هو الارقام اللي ممكن تاخذ الفاريابل الياتوار. دونك soit نعطيوها 1 الا كانوا لي بول تيري بلون سون بلونش، soit الا كانوا لي بول تيري سون روج بيان سور. الوغ اوميغا اللي هو لونسومبل ديال لي زيفينمون، donc soit 0 soit 1. donc le variable aléatoire, donc هذا هو l'ensemble des variables aléatoires, soit 0 soit 1 etc. donc la probabilité ديال x est égale à 1 اش كتساوي هي p. donc الا عطاتنا بول بلونش راه proportion est égale à 100% هي 1. donc la proportion ديال x هي p. الا لقينا probabilité ديال x est égale à 0 donc هي 1 ناقص p هي كولون. à titre d'exemple حنا مثلا واحد دو زيفينمون واحد تيمتنا 20% واحد تيمتنا 80%. دونك حنا بغينا نشوفو داك ديال 20% هو بي ديالنا. دونك الا لقيناه فكنقولوا هذا هو بي هو 20%. الا ما لقيناش دونك تنقولوا لقينا كولون اللي هي 80%، كي درنا لها هي 1 ناقص 20% هي 1 ناقص بي. alors on dit que x soit loi bien sûr de Bernoulli de paramètre p. alors loi de Bernoulli paramétrée par p, la proportion pas plus pas moins. هذه l'expérience الاولى ou bien l'événement l'ensemble des événements اللي كنديرو. alors l'espérance ديال la loi de Bernoulli donc هو x if in a. l'espérance بطريقه عاديه هنا عندنا x if fois pi هي x if fois pi زائد x i2 fois pi i2. alors عندنا هنا سواء تخرج لنا صفر سواء تخرج لنا واحد، هادو هما لي x i. لي بي هما سواء تخرج لنا بي الا كان x يساوي واحد، سواء تخرج لنا واحد ناقص بي. دونك سيغما x i فوا بي اي هي 0 هي x i فوا بي اي هي واحد ناقص بي، بلوس عاوتاني الا كانت x كتساوي 1 هي سيغما x i اللي هي فوالا 1 فوا بي اي اللي هي بي. واحد ناقص بي فوا 0 هي 0، دونك كتبقى لنا واحد بي. دونك ليسبيرونس ديال اكس ديال لا لوا دو بيرنوي هي بي. حنا دابا كنحاولوا نديرو ديمونستراسيون باش نشوفوا ليسبيرونس كي درنا تلقيناها. بالنسبه لا فاريونس اش كتعرفوا لا فاريونس هي ليسبيرونس ديال اكس كاري ناقص ليسبيرونس ديال اكس كلشي او كاري. دونك ليسبيرونس ديال اكس كاري هي سيغما اكس او كاري بي بيان سور. الوغ اكس او كاري بي زائد اكس او كاري بي 2 زائد اكس 3 او كاري بي 2 ايتترا. الوغ دونك بي ما كتبدلش ولكن لي زيكس هما اللي كيترفعوا او كاري. دونك هنا عندنا 0 او كاري فوا 1 ناقص بي زائد 1 او كاري فوا بي، دونك هي بي. دونك ليسبيرونس اكس
bien sûr كيساوي لنا هي ليسبيرونس ديال اكس بار ديال اكس او كاري عفوا. دونك دابا غادي نحسبوا الفاريونس ديال اكس. اش كتساوي الفاريونس ديال اكس؟ هي ليسبيرونس ديال اكس او كاري ناقص ليسبيرونس ديال اكس الكل او كاري. ليسبيرونس ديال اكس او كاري حسبناها هي بي، او ليسبيرونس ديال اكس شحال كتساوي؟ هي بي فوا بي، هي بي او كاري. دونك بي ناقص بي او كاري غادي نعملو بي، هي بي في واحد ناقص بي هي بي فوا كيو، حيت واحد ناقص بي هي الحدث المضاد هي كيو. دونك الفاريونس دو اكس ايتيغال ا بي فوا كيو. دونك ليكار تيب دو اكس اش كيساوي؟ هو جذر مربع الفاريونس، هو جذر مربع فاريونس اكس هو جذر مربع بي في واحد ناقص بي وبيان جذر مربع بي كيو. الوغ لا لوا بينوميال. دونك من لا لوا بيرنوي كنستنتج جوج ديال لي لوا، سوا الا كان تيراج افيك غوميز ولا كانت لا بوبولاسيون انكوني ولا لا بوبولاسيون كبيره بزاف، دونك لوا بينوميال. كان تيراج سون غوميز ولا بوبولاسيون معروفه، دونك لوا دو ايبر بيان سور لوا ايبر جيومتريك. ا تيتر ديكزومبل كنقولوا مثلا بغينا ناخذوا واحد المدرسه مثلا فيها 500 طالب، واحد لافاك مثلا 500 طالب فيها. دونك حنا غادي اون فا سانتيريسي بواحد مثلا واحد 20 ولا 30 طالب من واحد الكلاس فيها 50. دونك عرفنا ان كبيره اللي هي العدد ديال الناس اللي في لافاك، مثلا نقولوا 1000. دونك هنا بما انه معروف العدد او تيراج سون ريميز، دونك لا لوا ايبر جيومتريك. باغ كونطخ الا قلنا من واحد لافاك فيها 1000 بغينا نشوفوا مثلا واحد جوج ولا ثلاثه الناس، دونك اش كنشوفوا؟ بانه غادي نديروا تيراج افيك ريميز لوا بينوميال. علاش؟ حيت ان كبر بزاف من 10 فوا ان صغيره. ان صغيره هنا هي دوك جوج ولا ثلاثه الناس اللي بغينا نشوفوا، الا ضربناهم في 10 يلاه بيعطينا واحد 30 ولا 40. دونك ان كبيره هي 1000، دونك ان كبيره كبر من ان. دونك هنا كنديروا لوا بينوميال. دونك لوا ايبر جيومتريك الا كان تيراج سون ريميز، بينوميال تيراج افيك ريميز. Alors, exemple, les définitions. Dans une urne concernant, bien sûr, 6 boules blanches et 4 boules noires, on tire en remise, c'est-à-dire avec remise, 3 boules. Donc, n, ou bien d'akchi li kantirou, hna dima kanhezou 3 boules. Donc, soit la variable aléatoire x, ou l'ensemble des boules blanches. Hna, on s'intéresse par les boules blanches. Il y a la variable aléatoire. Donc, x peut prendre les valeurs suivantes. Alors, hna mli kanhezou douk 3. Soit, ما نهزو حتى وحده بيضاء، نهزو بربعه نوار. سوا نهزو وحده بيضاء وجوج نوار، سوا نهزو جوج بيضين وحده نوار، سوا نهزو ثلاثه بيضين وحتى وحده نوار. دونك 0 1 2 3. Alors on montre que la probabilité de x est égale à petit x اللي هي سوا 0 1 2 3 هي la combinaison c، عفوا هذه راه ماشي جوج، هذه راه x، هي la combinaison x من bien sûr من لونسومبل ديال ان اللي حنا بغينا نتيريو. بحال دابا هنا في هاد ليكزومبل داروا دو، حنا مثلا بغينا نشوفوا لا بروبابيليتي د اكس ايت ايغال ا 2. في هاد الحاله لا بروبابيليتي د اكس ايت ايغال ا 2، دونك بغينا نشوفوا اكس ايت ايغال ا 2 شحال البروبابيليتي ديالها؟ هي الكومبينيزون جوج من 3 فوا 0.6 على بويسونس جوج فوا 0.4 على بويسونس واحد اللي هي 3 ناقص جوج. الوغ القاعده العامه بتولي هي الوغ اون جينيرال اون تير سون ريميز une boule dans une urne contenue des boules blanches en proportion P si on considère la variable aléatoire X, nombre des boules blanches obtenues. Alors, on tire sans remise, bien sûr, c'est une loi hypergéométrique. Là, je ne sais pas le loi hypergéométrique ou binomiale. بزاف ديال الاساتذه كيعتبروا بانهم بحال ليبيرجيومتريك بحال البينوميال، غير الفرق كاين في داك لو كويفيسيون ديكزوستيفيتي اللي كنضربوا فيه في الاخر. غادي نشوفوها من بعد في لا سانتيز. الوغ غادي نكملوا بيان سور في لا لوا بينوميال. دونك القاعده اش كتولي؟ لا بروبابيليتي ديال اكس ايتيغال بتيت اكس هي سي اكس من ان فوا بي اللي هي البروبورسيون فوا اكس على بويسونس اكس فوا واحد ناقص بي اللي هي كولون اللي هي الحدث المضاد فوا ان موا اكس. فوالا دونك اكس توجور سوي لوا بينوميال دو بارامتر X ou bien N ou P. La loi de Poisson d'abord. Alors, la loi de Poisson, une valeur aléatoire discrète, soit une loi de Poisson de paramètre lambda, lorsqu'elle prend les valeurs entières, 0, 1, juge, avec les probabilités. Alors, tout simplement, loi de lambda, إمتى كنستعملوه ملي كيولي عندنا P N غادية وكتكبر
و بي غاديه وكتصغر. دونك ملي كنكونوا في البينوميال كنلقاو ان غاديه وكتكبر و بي غاديه وكتصغر، دونك كنحولوا وبيان كنديروا واحد الحاجه كتسمى ابروكسيماسيون لا لوا دو بواسون، كنردوها لا لوا دو بواسون. اش كيساوي لا لوا دو بواسون؟ لا لوا دو بواسون توجور بارامتر ديالو هو لاندا. الوغ l'espérance ديالو est égal lambda, la variance ديالو est égal lambda, و l'écart type est égal جذر مربع lambda. Donc la probabilité في البواسون ديال x est égal petit x هي l'exponentielle ديال موان lambda fois lambda à la puissance x elle est x factoriel, x عاملي. Donc bien sûr lambda est un paramètre positif لحقاش l'exponentielle كيساوي 2.71. Les caractéristiques bien sûr ديال البواسون هادشي كامل غادي ندوزو نشوفوه في التمارين concrètement. Alors l'espérance de x هو lambda, la variance de x كتبقى هي lambda, l'écart type هو جذر مربع lambda. Alors كيف قلنا les conditions d'application تا كندير loi de Poisson. La loi de Poisson peut être introduite soit comme un cas particulier de la loi binomiale, c'est la loi vers laquelle tend celui-ci lorsque le nombre de n devient grand, داكشي اللي كنهزو غادي وكيكبر, et p اللي هي la proportion غادي وكتصغر. Donc soit comme la résultante d'un processus aléatoire particulier le processus de Poisson. Alors voilà, ندوزو لا سانتيز اللي كنطلب منكم انكم تنتبهوا ليها حيت راه مهمه بزاف. الوغ قلنا لا لوا دو بيرنوي هي ديك ليكسبيريونس اللي كنديروا اللي كنستنتجوا منها هاد لي لوا كاملين هي لا باز. ملي كنرميو واحد النرد ولا نرميو دادوس ولا نديروا واحد ليفينمون. الوغ الا كان تيراج سون غوميز ولا كانت لا بوبولاسيون كوني، مثلا ملي هضرنا قبل على ليكزومبل لافاك قلنا لافاك فيها 1000 طالب، ماشي بحال قلنا لافاك ما عرفناش شحال فيها من طالب، خدينا واحد ليشونتيون. Donc la population connue ou tirage sans remise surtout le tirage sans remise. Donc on dit la loi hypergéométrique de paramètres n liés à la population, petit n داكشي اللي كنهزو و p اللي هي la proportion. Donc la probabilité ديال x تساوي petit x هي la combinaison ديال x من p fois la combinaison ديال n moins x من q على la combinaison ديال petit n من grand n. Alors ملي كيولي عندنا التيراج avec remise ولا هنا كيقول لك hypergéométrique ولا يني ou tirage sans remise تيكون hyper géométrique sans remise كيحترم لي كريتير ديال لا لوا hyper géométrique. ولكن كنلقاو بيان سور لا بوبولاسيون اكبر بكثير من داك ليشونتيون اللي كناخذو. الوغ بحال دابا قال لك لافاك البوبولاسيون فيها مثلا 1000 واحد في لافاك، وملي خدينا ان خدينا مثلا 5 الناس، دونك غادي نحسبوا 5 الناس في 10 اللي هي 10 ان هي 50، دونك غادي نلقاو 1000 كبر بزاف من 50، دونك كان ابروكسيميوها لا لوا بينوميال كيولي تيراج افيك ريميز لوا بينوميال. دونك لا probabilité ديال x est égal à x هي c x من n fois la proportion à la puissance x fois لا الحدث المضاد اللي هو كولون اللي هي واحد ناقص p à la puissance n moins x. دونك دابا في البينوميال سوا نابروكسيميوها ديريكت لا لوا دو بواسون سوا نابروكسيميوها لا لوا نورمال. الوغ سوا نابروكسيميوها لا لوا دو بواسون عند من البواسون نورمال سوا ديريكت للنورمال. الوغ امتى كان ابروكسيميوها لا لوا دو بواسون؟ الا كانت بتيت ان لي ليشونتيون اللي خدينا كبر من 30 وكانت بي صغر من 0.5 ولا ضربنا ان في بي يعطينا صغر من 15. الا لقينا هاد لي كونديسيون بثلاثه كان ابروكسيميوها لا لوا دو بواسون دو بارامتر لاندا. بيان سور لو بروبابيليتي دو اكس ايغال ا كا هي اكسبونونسيال ناقص لاندا على بويسونس كا على كا فاكتوريال. دابا حنا خدامين بلاندا، الا حسبنا بيان سور دو بارامتر لاندا اللي هي ان في بي، دونك ان في بي هي لاندا، دونك في لا لوا بينوميال كنقولوا ان بي، الا قبضنا ان فوا بي غتعطينا هي لاندا. دونك الا حسبنا بيان سور لاندا لقيناها كبر من 15 ما باقيش كنخدموا بلا لوا دو بواسون. الا كانت لاندا كيف كتشوفوا معايا كبر من 15 كان ابروكسيميو لا لوا نورمال دو بارامتر ام لا موين ou l'écart type. Bien sûr, la probabilité pour avoir t صغر من x, il y a la probabilité de t. Voilà, la loi normale sont très réduites. Donc, احنا سونطريناه. Bien sûr, سونطريناه وريدويناه. Donc, ناقص m كان نريدويو بها كنديرو كنريدويو و écart type كان نسونطريو به. دابا إلا كانت عندنا كنا في البينوميال وحسبنا ان قلنا كبر من 30 ولكن ملي حسبنا ان في بي لقيناه كبر من 15 وملي حسبنا ان بي كبر من 5 دونك كان ابروكسيميو ديريكتومون لا لوا نورمال. لا لوا نورمال اللي كيف قلنا دو بارامتر ام و لاندا. دونك هنا غادي نشير لواحد الاشاره هو الكوفيسيون ديكزوستيفيتي. شنو هو؟ بيان سور كيف كتعرفوا لا فاريونس ليسبيرونس بيان سور راه هي ان فوا بي سوا في البينوميال سوا في البيريجيوميتريك. ولكن دابا ملي كندوزو لا فاريونس فوالا لا فاريونس في البينوميال هي ان فوا بي فوا كيو، ولكن في البيريجيوميتريك هي ان فوا بي فوا كيو في واحد لو كويفيسيون كيتسمى لو كويفيسيون ديكزوستيفيتي كنديروه ملي كيكون عندنا لو تيراج سون ريميز. دونك
فوا ان موان ان على ان موان زان. هذا هو الكوفيسيون ديكزوستيفيتي. دونك لي كارتيب بيكون واجد مربع ان بي كي فوا ان موان ان على ان موان زان. الوغ دابا غادي ندوزو ليكزيرسيس. نتمنى انك تكون استفدتي معنا من هذا الفيديو هذا، كما نتمنى انك تبارطاجي الفيديو باش يستافدوا طلبه اخرين تما من هذا الفيديو هذا. كذلك الا بغيتي توصل باخر الفيديوهات فورجيسيون اكاديمي يمكن لك تابونا معنا في لاشين يوتيوب، كما انك يمكن لك تزور الصفحه ديالنا فيسبوك فورجيسيون او لاباج ديالنا فورجيسيون اكاديمي باش تشوف اخر الاعمال ديال فورجيسيون. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.